الناس اللي دفعوا بال contrat وما جابش الله التيسير، كان عندهم اوراق الريغو formation، راه عندكم فرصة اخرى. اللي مشاو لي الاوراق الريغو formation، دبرت ال contrat ودفعت، ودابا راه شهرين ولا نتسنى، راه عطاوني ال denegado. واخويا انس اكحل، واش كاين شي حل؟ هو بانك واخا ماتوا له الوراق هو 15 في شهر 9، حنا دابا في شهر 11، يعني راه شهر ونص دابا باش ماتوا له الوراق. قلت له عندك الحق تعمل prórroga اذا كانوا الوراق ماتوا باقا ما دازتش فوق 3 شهور، يعني واخا ماتوا دازت شهرين ممكن تزيد prórroga. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاخوة الاخوات متتبعي الصفحة والقناه، نتمنى كلكم بخير وعلى خير. تحياتي لكم، وعندي لكم معلومة جد مهمه، الناس اللي باغا تقدم على طلب بطاقة الاقامة هنا في اسبانيا. جمعية جمعية واحد مهمة جد مهمه. نعم، انت دفعتي الوريقات درايكو formation، ياك؟ جبت واحد المشكل عند واحد خونا المهاجر هنا وفكيناه له، وهاد المعلومة ما عارفينهاش بزاف، لذلك خصنا نقولوها لخوتنا. ولفناكم بالمعلومات الزوينه، هذه وحده من بين المعلومات الزوينه. اذا نبارطاجيوها في اوسع نطاق ونبدا معكم. هاد الفيديو يكون قصير، لا live دابا لا والو، فيديو قصير، معلومة قصيرة نبارطاجيوها مع خوتنا في اوسع نطاق. والله العلي العظيم الا بزاف الناس ما عارفينهاش. اللي شاف هذا الفيديو بارطاجيوه، بزاف الناس ما عارفينش. سمعوا، ركزوا، بارطاجيو معايا مزيان. واحد السيد عيط عليا هذا الصباح هذا، انا في المكتب خدامين بالاجراءات الادارية كالعاده، d'accord. هاد السيد هذا كانوا عنده ورقات الريكو formation. نعم، مشى تعذب، تسجل في المدرسه، دفع لهم matrícula في 3 شهور، خلص المدرسة بفلوسو، بقى تيدير la navette، يمشي وتيجي، شهرين هو تيمشي، ما خدم ما ردم ما والو، مقابل هذاك ال curso ديالو. هادشي اللي تيعاود ليا هو، تنعاود لكم انا اللي عاود ليا. قال لي وخلصت الفلوس وتعذبت وحصل على الدبلوم certificado profesional. من شبر الدبلوم ديالو، ديك الشهادة المهنية certificado profesional، كان خرج ديك القانون في شهر 8 ديال ال modificación. تقدر دير ال modificación قبل ما يموتوا لك الوراق الى اخره، ماشي ضروري تبقاو لك شهرين الى اخره. مشى هضر مع واحد السيد، قال له اعطيني contrat باش ندفع، اعطيني واحد العمل باش ندفع. دبر على contrat، دفع به، يدفع بها باش يدير modificación. اشنو وقع؟ دفع في شهر 9، d'accord، تعطلوا عليه شهرين، الوراق كانوا باقي لهم شي 15 يوم يموتوا. دبر ال contrat بالزربه، قال لك لا، انا ما نديرش prórroga، انا ندير ال modificación، contrat ديال عام direct ونتهنى مع راساتي، نضرب عام ديال الخدمة وناخذ 4 سنين. يعني هو خدم la logique، خدمو هو هذاك، d'accord. هاد السيد هذا من شبر ديك contrat ودفع بها، اش غيوقع له؟ بقى تيتسنى. جاوبوه في السيمانة اللي فاتت، في شهر 11 هذا، في اواخر شهر 10، الاول شهر 11. وعيطني اليوم. اشنو جاوبوه؟ جاوبوه بالرفض. علاش؟ اللي كانوا طالبين له ال requerimiento، طلبوا له شي وراق ديال الشركة ديال ديك السيد اللي عطاه ال contrat. جيب لي ال memoria ديال ال empresa، جيب لي ال escritura، جيب لي ال IVA، جيب لي la vida laboral ال empresa، جيب جيب جيب. طلبوا له روينه ديال الاوراق. دفعهم هوايا المكتب الهجره، ال oficina de extranjería. بقى تيتسنى، عطاوه الرفض، قالوا له هذه اخره، d'accord. السيد جبرتو اليوم تيعيط عليا وشاد في راسو، تيقول لي الوراق ماتوا ليا ورانا دفعت ب contrat وماتوا له الوراق في شهر 9، في الاخر ديال شهر 9، ودفع قبل ب 15 يوم يدبر ال contrat. قال لي مشاو لي الوراق درايكو formation، دبرت ال contrat ودفعت، ودابا راه شهرين ولا نتسنى، راه عطاوني ال denegado. واخويا انس اكحل، واش كاين شي حل؟ واخويا انس اكحل، واش كاين شي حل؟ نعم، كاين الحل. انا نقولها، قلتها في ال live ديك النهار، ولكن قررت ندير له فيديو، قررت ندير له فيديو. شنو هو الحل اللي كاينه؟ الحل هو بانك واخا ماتوا له الوراق هو 15 في شهر 9، وحنا دابا في شهر 11، يعني راه شهر ونص دابا باش ماتوا له الوراق. قلت له عندك الحق تعمل prórroga، التمديد، واخا ماتوا لك الاوراق، واخا مشاو لك ديك الاوراق ديال arraigo formación. قلت له واش عندك tarjeta demanda de empleo الطبعه؟ قال لي اه، اخر مرة طبعتها نهار 28 في شهر 8. قلت له زيد 3 شهور. قال لي هي 28 في شهر 11. قلت له: اذا غطبعها حتى 28 في شهر 11؟ قال لي: اه. قلت له: اذا عندك الحق، تجيب لي ديك الترخيطه demanda اللي طبعتيها في شهر 8، في شهر 8 جيب لي búsqueda de empleo، جيب لي شهادة السكنه، جيب لي ال certificado profesional ديال الدبلوم اللي نجحتي فيه، وجيب لي ال passeport وال residencia ديالك، وغادي نديروا لك التمديد. جابهم ليا وغادي نديروا التمديد. هذا الفيديو بغيت نديروه لخوتنا اللي وقع لهم بحال هذا المشكل، الناس اللي دفعوا بال contrat وما جابش الله التيسير وكان عندهم اوراق د arraigo formación، راه عندكم فرصة اخرى. اذا كانوا الاوراق ماتوا وباقا ما دازتش فوق 3 شهور، يعني واخا ماتوا دازت شهرين، ممكن تزيد prórroga، ما تكونش فايتها 90 يوم. الا فاتت 90 يوم ما عندنا ما نديروا لك، ديك الساعات خصك تشد الطريق ديال ال sociolaboral. ولكن الا كانت ماتوا لك الاوراق و3 شهور، واخا ما عندكش contrat، جيب عاد tarjeta demanda de empleo وغنديروا لك prórroga. هذه معلومة بزاف تفتقدوها، فبارطاجيوها باوسع نطاق. هذا هو السبب هذا الفيديو القصير، لان هذه التجربة ملي قلت لهذا السيد تصدم، قال لي: انا راه جبرتيني تندبر في contrat اخرى. قلت ليه: لا، بلا ما تدبر في contrat اخرى، عندك الحق دير التمديد وعطيوك الوريقات ديال الخدمة تخدم بهم، عطاوك tarjeta de residencia autorizado a trabajar 30 horas semanales، 6 سوايع في النهار. فهذه معلومة جد مهمه، الله يوفق الجميع. بغيت نتقاسمها معكم من asesorías انس الاكحل. فيديو غادي نقطعوها نبارطاجيوها في اوسع نطاق. تحياتي للجميع، وفي معلومة ان شاء الله واحدة اخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.